فيلمنا بيبدأ في مملكة دومبروك واللي بيعيش فيها مجموعة من الفايكنج، وبنشوف أميرة صغيرة اسمها ميريدا وبتبقى بتلعب مع مامتها استغمية وبتستخبى منها لحد ما تمسكها، وبيكونوا مبسوطين جدا لأن النهاردة عيد ميلادها، وبيجيب لها باباها الملك فيرجس قوس هدية. وساعتها مامتها الملكة إلينور بتكون معترضة على القوس ده وبتقول إنه ما ينفعش هدية لبنت، لكن الأب بيبدأ يدرب بنته على طريقة استخدام القوس، وبتتدرب ميريدا عليه لحد ما بيطير منها السهم لبعيد وبيقع في الغابة. ولما بتروح علشان تجيبه بيظهر لها نور صغنون شكله غريب، فبتفضل تجري وراه علشان تمسكه لكنه بعدها بيختفي، وبترجع تحكي لهم عن اللي شافته في الغابة. فبتقول لها مامتها إن في مقولة بتقول إن النور ده هو اللي بيرشدك لقدر، وأثناء ما هما بيتكلموا بيتفاجئوا كلهم بوصول دب شرير وبيحاول يهجم عليهم، وساعتها بتاخد الملكة بنتها على الحصان بتاعها وبيهربوا بسرعة، وبيكون الملك بيحاول يدافع عن نفسه هو والجنود بتوعه، ولكن للأسف بسبب المعركة دي الملك بيفقد رجله. وبتعدي من بعدها سنين كتير وبنشوف الأميرة ميريدا بعد ما كبرت وبقى عندها 3 إخوات توأم، وبنشوف الملكة إلينور وهي بتقول لبنتها إنها الأميرة وإنها هتكون الملكة من بعدها ولازم تخلي بالها من تصرفاتها، وبتفضل تعلق على كل أفعالها وبتفهمها إزاي تتكلم بوضوح، وبتحاول تعرفها كل حاجة عن مملكتها. بس أثناء ما هما بيتكلموا بتيجي جوابات للملكة إلينور وبتقول للملك فيرجس إن الأمراء كلهم وافقوا، ولما ميريدا بتحاول تفهم هما وافقوا على إيه بتعرفها الملكة إنها وصلت لسن الجواز خلاص، وإن العادات إن قادة القبائل التانية بيتقدموا لخطبتها علشان يجوزوها لأولادهم الأمراء، وإن كل قبيلة هتتقدم بأمير للمنافسة في المباريات اللي هتتعمل علشان يخطبوها. ولكن وقتها بتتضايق ميريدا جدا وبترفض إنها تتجوز بالطريقة دي، فبتحاول الملكة إلينور تقنعها وبتبدأ تحكي لها قصة قديمة عن ملك حكيم وعادل بعد ما كبر قرر إنه يقسم مملكته بين ولاده الأربعة، ولكن وقتها الأمير الأكبر كان عاوز يحكم المملكة لوحده، وبسبب ده بتدخل المملكة كلها في حرب وفوضى كبيرة. وبتفهمها الملكة إلينور إن القصص دي دروس بتبين الحقيقة وإن الجواز مش نهاية العالم، وبتقول لها إنها لو موافقتش هتحصل حروب كتيرة جدا. لكن ميريدا ما بتهتمش وبرضه بترفض، بس في الوقت ده بتوصل سفن القبائل للقصر علشان يتنافسوا قدام بعض لخطوبة الأميرة، وبتروح وقتها الملكة وبتلبسها فستان الخطوبة اللي بتتضايق منه لأنه ضيق جدا، لكن مامتها بتتجاهل رأيها وبتقول لها إنه جميل جدا عليها وبتنصحها إنها تبتسم دايما. وفي الاجتماع بيحكي كل ملك عن إنجازات ابنه الأمير ومميزاته، وبيتخانق قادة القبائل كلهم مع بعض على خطوبة الأميرة، ولكن بتوقفهم الملكة إلينور وبتعرفهم إن الابن الأكبر لكل قائد هو اللي ممكن يتقدم للمنافسة علشان يخطب الأميرة، وإن كل أمير لازم يثبت جدارته وقوة استخدامه للأسلحة في المنافسة ما بينهم، والأميرة هي اللي بتختار التحدي بنفسها. وساعتها بتقطع كلامها ميريدا وبتختار الرماية، وبعدها بتبدأ المنافسة وبيحاول كل الأمراء إنهم يجيبوا السهم في المكان الصح، بس فجأة بتنزل ميريدا لساحة التحدي وبتعرف نفسها قدامهم إنها أميرة مملكة دونجبروك، وإن هي بتتحداهم إنها تصيب ال3 أهداف في المكان الصح ومحدش يتجوزها. فبتحاول الملكة إنها توقفها لكنها ما بتلحقش، وفعلا بتنجح ميريدا إنها تجيب ال3 أهداف صح. وساعتها بتاخدها مامتها على أوضتها وبتعرفها إن اللي عملته ده ضد القوانين، وإنها بكده أحرجت باقي الأمراء، وإن في حرب هتقوم لو الأمور ما مشيتش بشكل طبيعي. فبتتضايق ميريدا جدا وبتحاول تفهمها إنها مش هتكون زيها، وإن هي عمرها ما اهتمت بمشاعرها وبتحب إيه أو بتكره إيه، ودايما بتهتم بنفسها وبالمملكة وبس. وبتقطع رسمة العيلة اللي على الحيطة بالسيف بتاعها، فبتتعصب الملكة جدا من اللي هي عملته وبتاخد منها السهم والقوس وبترميهم في النار، فبتزعل ميريدا وبتسيبها وبتمشي. وبنشوف الملكة اللي بتتضايق من اللي هي عملته وبتحاول تطلع القوس من النار لكنها بتلاقيه اتحرق بالكامل. وبعدها ميريدا بتجري بالحصان بتاعها في الغابة وهي بتعيط، وفجأة بتقع من على الحصان وبتشوف النور اللي شافته وهي صغيرة، فبتمشي وراه لحد ما بتوصل لكوخ صغير، ولما بتدخله بتلاقي فيه ست عجوزة بتكون شغالة نحاتة وبتطلب من ميريدا تتفرج على التماثيل الخشبية وتقول لها رأيها فيها. ولكن وقتها ميريدا بتشوف المكنسة وهي بتكنس لوحدها وكمان غراب بيتكلم، وساعتها بتفهم إن الست العجوزة دي تبقى ساحرة الغابة، وإن أكيد ده هو السبب علشان يجيبها النور لحد هنا، وإنها أكيد هتساعدها تغير حياتها. بس بتقول لها العجوزة إنها مش ساحرة وإنها لو مش هتشتري منها حاجة يبقى تمشي من هنا أحسن. فبتقول لها ميريدا إنها هتشتري التماثيل كلها
وبتعرض عليها السلسلة بتاعتها في المقابل، لكن كمان هتاخد تعويذة واحدة بس تغير بيها قرار مامتها وساعتها مصيرها هيتغير. فبتوافق الساحرة وبتبدأ إنها تعمل تعويذة واللي بتبقى عبارة عن قطعة كيك، وبعدها بتاخدها ميريدا وبترجع للقصر بتاعها وبتدخل المطبخ علشان تحضر طبق الكيك وتقدمه لمامتها. بس فجأة بتدخل عليها مامتها وبتعرفها إنها كانت قلقانة عليها، وبتقول لها إنها صالحت الأمراء على اللي حصل وإنهم لازم يكملوا الخطوبة. فبتديها ميريدا الكيك وبتقول لها إنها عملتها لها مخصوص، وبتاكل منها الملكة حتة صغيرة وبتسيب الطبق في المطبخ. وفجأة بتتعب الملكة وبتطلب من ميريدا تاخدها لأوضتها، وهناك بتقع من على السرير من كتر التعب. ولما بتروح ميريدا علشان تطمن عليها بتتفاجئ لما بتلاقي مامتها اتحولت لدب، وبتتخض جدا لما بتشوف خيالها على الحيطة. وعلشان تتأكد بتجيب مراية وبتشوف شكلها ووقتها بتنهار، بس بتقول ميريدا إن شكل الساحرة اديتها تعويذة غلط. فبتتصدم إلينور لما بتعرف إن بنتها هي اللي عملت فيها كده، وبتحاول ميريدا تفهمها إنها ما كانتش تقصد كل ده. وفي الوقت ده بيكون الملك فيرجس بيلعب بالأسهم مع أصحابه، بس بيحس إن في حاجة غريبة في القصر، فبيطلع للدور التاني وبيطلب من كل الأمراء إنهم يطلعوا وراه. وبتخرج الملكة من الأوضة وبتحاول ميريدا تمنعها وبتفهمها إن باباها لو شافها هيحاول يموتها. بس بتيجي فجأة الطباخة اللي بتخاف أول ما بتشوف الدب وبتطلع تجري بسرعة في القصر لحد ما بتوصل للملك فيرجس اللي بيسألها عن اللي بيحصل، وبيعرف منها إن إحساسه صح وفي دب فعلا في القصر. وفي الوقت ده بنشوف ميريدا وهي بتجري، بس بتتفاجئ إن مامتها مش وراها وإنها جريت من طريق تاني ودخلت أوضة أولادها. فبتروح بسرعة ميريدا وبتفهمهم إن في ساحرة حولت مامتهم لدب وإنها محتاجة مساعدتهم علشان يقدروا يخرجوا من القصر. وفعلا بيساعدوها وبيعملوا خيال لجسم الدب على الحيطة وكمان بيقلدوا صوته. وبيفضل الملك فيرجس هو وكل اللي معاه يدوروا في القصر كله، ولما بيطلعوا لسطح القصر بيقفلوا الأولاد الصغيرين عليهم. وبتقدر ميريدا ومامتها يهربوا من القصر وبينطلقوا في طريقهم للغابة. وبيقدر ينزل فيرجس وضيوفه من على السطح للأرض بحبل بيصنعوه من هدومهم. وبتوصل ميريدا مع الدب الطيب عند نفس المكان اللي لقت فيه كوخ الساحرة، وبتفضل تنادي عليها لكنها ما بتلاقيش حد. ولما بتدخل للمكان بتشوف حلة الطبخ وبيطلع منها نور على شكل الساحرة اللي بتقول لها إنها راحت مهرجان الصحراء وإن هي مش هترجع منه غير على الربيع. وبتعرفها إن في حاجة مهمة هي نسيت تقولها لها عن التعويذة، وهي إن مع طلوع شمس اليوم التالت هتتحول التعويذة من لعنة مؤقتة للعنة دائمة، إلا لو هي فهمت المعنى الحقيقي لكلمة إن المصير ممكن تغيره بإصلاح علاقة بوظها العند والكبرياء. لكن ميريدا ما بتكونش فاهمة معنى الجملة وبتحاول تتواصل مع الساحرة وبتحط كل التعاويذ في الحلة لحد ما بتنفجر. وبعدها بتروح هي والدب وبيناموا في الغابة. ولما بتصحى من النوم بتلاقي مامتها جايبة أكل مسمى وبتحاول تاكله، بس هي بتلحقها بسرعة وبتمنعها تاكله. وبعدها بتاخدها يصطادوا سمك، بس مامتها مش بتكون عارفة تصطاد ازاي، فبتعلمها ميريدا وبيفضلوا يجروا هما الاتنين ورا السمك في المية. وبعدها لما بتبص ميريدا على مامتها بتلاقيها بقت بتاكل السمك من غير ما تشويه الأول. فبتفهم ميريدا إن طبيعة مامتها الجديدة كدب اتغيرت عن الأول. بس بعد ما بتخلص أكل بتسيب ميريدا وبتمشي، فبتلحقها ميريدا بسرعة وبتفضل تنادي عليها. لكن فجأة بيهجم الدب على ميريدا وبتخاف جدا وبتفهم إن مامتها ابتدت تتغير وهتبقى دب بالكامل. وفي الوقت ده بتفوق إلينور وبتعتذر لميريدا، وبعدها بيظهر النور الصغنون تاني، فبيمشوا وراه لحد ما بيوصلوا لمكان غريب وسط الغابة، وهناك بيشوفوا قلعة مهدودة. ولما بتروح ميريدا ناحيتها بتقع بالغلط جوه حفرة وبتقلق مامتها عليها، بس هي بتطمنها وبتقول لها إنها كويسة وإن دي ممكن تكون المملكة اللي هي حكت لها قصتها قبل كده. وفعلا بتشوف ميريدا نحت التمثال موجود فيه 4 أمراء واللي بيكون منهم أمير منفصل عنهم زي رسمة العيلة اللي هي قطعتها بالسيف. وساعتها بتكتشف ميريدا إن التعويذة اللي اتعملت دي حصلت قبل كده لكن في زمن قديم جدا، وإن الأمير ده اتحول لدب بقوة 10 رجال. وفجأة بيظهر دب شرير وبيكون موجود معاها في الحفرة، ووقتها بتعرف ميريدا إن ده يبقى هو الدب مردو اللي بيبدأ يهاجمها. فبتهرب بسرعة ميريدا وبتنط وتمسك في إيد إلينور اللي بتنقذها وبتخرجها بره الحفرة، وبتوقع عليه حجارة كتير وبتاخد ميريدا على ظهرها وبتجري بيها بعيد. وبعدها بتقول ميريدا لمامتها إنهم لازم يرجعوا للقصر لأنهم لو ما رجعوش هتفضل دب للأبد، وإنهم لازم يصلحوا الرسمة اللي هي قطعتها اللي كانت تقصدها الساحرة. وفعلا بيرجعوا هما الاتنين للقصر واللي بيلاقوه متحوط بحراس كتيرة جدا علشان يحموه من الدب. وبتحاول ميريدا ومامتها يدوروا على طريقة يدخلوا بيها القصر، وبنروح لقاعة القصر واللي بنشوف فيها القادة التلاتة اللي بيطلبوا من فيرجس إنه يختار واحد من الأمراء علشان يتجوز بنته. فبيقول لهم إن ولا واحد منهم جدير بيها، وده بيكون السبب في إن القادة يختلفوا، وبيقولوا له إن بكده التحالف اللي ما بينهم انتهى وهتبدأ حرب في المملكة.
بس في الوقت ده بتوصل ميريدا ومامتها على باب القاعة وبيكونوا شايفين المعركة والخلاف بين القادة، فبتفكر ميريدا في طريقة تمنع بيها الحرب دي علشان يقدروا يطلعوا للأوضة اللي فيها الرسمة، وبتقرر تدخل عليهم وبتحاول تلهيهم علشان يدخل الدب القاعة من غير ما حد يشوفه. وساعتها بتحاول إلينور تتسلل من ورا الحراس علشان تطلع للأوضة. وفي الوقت ده بتبدأ ميريدا تحكي لهم عن المملكة المفقودة، وبتتكلم شبه مامتها وبتفهمهم إنها أسطورة حقيقية، وبتفكرهم إنهم زمان كانوا بيتحدوا ضد أي خطر يهدد أراضيهم. وكمان بتفكرهم بالوقت اللي باباها تحالف معاهم فيه وإنه عمل كده علشان يدوم بينهم الحب والصداقة. ولما بتبص ميريدا لمامتها بتلاقيها بتحاول تفهمها بالإشارة إنها لازم تقول لهم إنها مش جاهزة للخطوبة، وإن الملكة بتبلغهم إنها شايفة إنهم أحرار في كتابة القصص بتاعتهم، وإذا هي هتتجوز حد من أبنائهم يبقى اللي يقدر يفوز بقلبها وتختاره بنفسها. وبيوافق القادة التلاتة على كلامها، وبتطلب ميريدا منهم ينزلوا للقبو علشان يحتفلوا كلهم بالاتفاق ده. وبعدها بتطلع ميريدا بسرعة هي ومامتها للأوضة علشان يصلحوا الرسمة اللي على الحيطة. بس بعدها فيرجس بيتفاجئ بالأوضة بتاعته متكسرة، وبيشوف كمان فستان إلينور وهو مقطوع ومرمي على الأرض. فبيبقى فيرجس بيدور على إلينور في القصر كله لحد ما بيدخل أوضة ميريدا، وبيتفاجئ بوجود إلينور قدامه وهي على شكل دب. فبيبدأ يهاجمها لأنه بيفكرها الدب مردود، وبتحاول ميريدا تمنعه لكنها بتفشل. وبتدافع إلينور عن نفسها وبتحاول تبعده عنها، لكنها بتخربش ميريدا بالغلط، وبتخرج إلينور بسرعة من الأوضة وبتحاول تهرب بره القصر. وساعتها ميريدا بتروح لباباها وبتقوله إن الدب ده هي الملكة نفسها، لكن فيرجس ما بيصدقهاش وبيقفل عليها الباب وبيسيبها وبيخرج هو والجنود بتوعه علشان يطاردوا الدب. فبتنزل ميريدا الرسمة من على الحيطة وبتدور على إبرة وخيط، وبتعمل محاولات كتير علشان تخرج من الأوضة لحد ما بتنجح فعلا وبتقدر تفتح الباب. بس بتشوف إخواتها التلاتة اللي اتحولوا لدببة هما كمان بعد ما أكلوا باقي الكيكة اللي مامتهم سابتها. فبتاخدهم ميريدا ومعاها الرسمة وبتركب الحصان بتاعها وبتجري بسرعة في الغابة. وبنشوف فيرجس هو وجنوده بعد ما قدروا إنهم يحاصروا إلينور وربطوها بالحبال. وفي الوقت ده بتكون ميريدا في الطريق ليهم وبتحاول تكمل خياطة في الرسمة لحد ما بتشوف قدامها النور الصغنون، فبتمشي وراه لحد ما بتوصل لهم، وبتلحق فيرجس قبل ما يموت إلينور وبتمنعه وبتطلب منهم كلهم إنهم يتراجعوا وبتعرفه إنها الملكة إلينور. فبيستغرب فيرجس منها وبيتهمها إنها فقدت عقلها وبيصمم إنه يموت الدب. بس ميريدا بتدافع عن مامتها هي وإخواتها، وفجأة بيظهر الدب مردود وبيهاجم كل الجنود وبيحاول يموت ميريدا. وأول ما إلينور بتشوفه بيقرب من ميريدا بتقوم من على الأرض وهي غضبانة جدا وبتقطع الحبال وبتجري عليه بسرعة وبتهاجمه لحد ما بتوقع صخرة كبيرة عليه وبيموت. وفي الوقت ده بتطلع روحه على شكل نور للأمير الشرير اللي في القصة وبتختفي بعدها. وفجأة بيطلع صبح اليوم التالت، فبتجيب ميريدا الرسمة بسرعة وبترميها على مامتها وإخواتها، وبتنزل الشمس على الرسمة وأخيرا بترجع إلينور لطبيعتها هي والأولاد الصغيرين، وبتقول لبنتها إن اللي حصل ده خلاهم هما الاتنين يتغيروا. وبيجري عليهم فيرجس وبيحضنهم وبيكونوا فرحانين كلهم. وبعد فترة بيرسموا على الحيط رسمة جديدة لإلينور الدبة مع بنتها ميريدا، وبتعيش بعدها ميريدا حياة سعيدة بعد ما فهمت إن المصير بيحتاج شخص شجاع علشان يقدر يغيره. وبس كده، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا الجرس علشان الحواديت الجاية ما تفوتكوش أبدا. ونتقابل في حدوتة جديدة. باي باي.